Coucou les amis, bon, في la dernière vidéo كنا هضرنا على l'ajout ديال la table de matière وشنا quelques trucs في référence بحال ajouter une note ou بحال la table d'illustration. دابا غادي ندوزو لpublic postage. هنا فين عندنا la création des enveloppes et des étiquettes. غادي تنتبهوا معايا، ماشي شي حاجه اللي صعيبه، خاص غير شويه ديال التركيز وكم ça vous allez tout comprendre ان شاء الله. اول حاجه كنديرو هي اننا كنحطوا لو كورسور ديالنا في بروميير باراغراف، كنبركوا على هاد ا بي سي غرامير اي اورتوغراف. كتخرج لنا هاد، كيجينا لهنايا البلاصه ديال الاورتوغراف. سي بون تيقول لك هاد اني اللي انت كاتب ليا ب 3 زين راه ما كايناش، كاينه يا اما اني ب 2 زين دو زو اولا لي زاني بلوريال. تدير موديفي اولا موديفيتو، يعني بالنسبه لكاع اني اللي عندنا في لو تكست ديالنا غندير موديفي. غتشوفوه راسو غادي يدوز عاوتاني البلاستيك، تيقول لك سي اون فوت دورتوغراف. بلاستيك يا اما تكتب بلاستيك با وحده اولا بلاستيكي، المهم تيعطيك كاع لي شوا باش تبدل الكلمه للطريقه الصحيحه سولون لو تكست ديالك. تو موديفي وانت غادي كتمشي خطا بخطا حتى كتسالي كلشي، كدير موديفي كوم سا عاوتاني كيمشي هو الباراغراف الثاني عاوتاني. et tu commences la correction comme ça. هانتوما تا غادي نسالي لي مو كاملين اللي عندي غالطين. la vérification grammaticale et orthographe est terminée. وهكا كيولي عندكم ان تكست ما فيه حتى شي فوت ني دورتوغراف ني دو غرامير. كي قلت لكم هذه تدارت باش تختصر لنا الوقت دغيا ونصحوا الكلمات كاملين في الا عندنا بزاف د لي تكست وكنكتبوا بالزربه ما تنتبهوش كنديروا دي فوت دورتوغراف، راه تنديروا هاد الطريقه باش نختصروا الوقت وكل شيء. غنسجل هاد الكلمه غلطه باش نقول لكم ان تروك اوليو، باش انني بحال دابا عندي بزاف د الكتابه وغلطت بزاف د الاغلاط، نبقى كندوز على كل تكست بوحديتو نصحح كلمه بكلمه. بهاد الطريقه انني نبرك على لو بوطون دروا د لا سوري ونبقى غادا كندوز عليهم كلمه بكلمه، لا غادي نختصر الوقت ديالي. وغادي نجي لهنايا بيان سور هنا تيديتيكتاو ليا كاع لي فوت ديال الغرامير وديال الاورتوغراف، تنصححهم في وقت واجد. وشحال ما كانت عندي باج مثلا زعما ما تاخذليش بزاف د الوقت، كتكون براتيك على انني نبقى تندوز على كلمه بكلمه باش نصحح. ندوزو لحويجه واحده اخرى. باغ اكزومبل عندنا دي مو بغينا نبدلوهم، ما عندناش ان باغاج في دماغنا باش نديرو دي سينونيم باردون. كنجيو غير لو مو كنسيليكسيونيوه وكنبركو في ديكسيونير دي سينونيم. وهانتوما كتشوفوا كيعطيني بزاف ديال لي سينونيم ديال لو مو ريسيكلي. عاوتاني باغ اكزومبل غادي نمشي لديشي وغندير ديكسيونير دي سينونيم، عاوتاني تيعطيني دي سينونيم ديال ديشي. يعني الوورد كيسهل علينا الخدمه باي طريقه وشنو ما بغينا نقدو نلقاوه. الوورد يقدر بيان سور حتى يعطيك ستاتيستيك ديال لو دوكيومون ديالك، شحال عندك من باج وشحال عندك من حرف شحال عندك من اسباس. ما عليك غير تبرك في ستاتيستيك. بيان سور تيخرج لك هذه فيها لي باج. ها هو عندنا اون سول باج، عندنا 306 مو ديجا. 306 مو راها مكتوبه هنايا الا لاحظتوها. عندنا لي كاركتير زعما لي اسباس نون كومبري، شحال من اسباس نون كومبري وشحال من اسباس كومبري وشحال من باراغراف وشحال من ليني. اي حاجه بغيتيها تقد تلقاها هنايا في ستاتيستيك. عندنا حويجه واحده اخرى. بون بالنسبه لهاد فيريفي لاكسيسيبيليتي راه غير كيشوفوا واش لو فيشي اي اكسيسيبل او با. عندنا سي جامي بغينا نديرو لا تراديكسيون ديال لو تكست او لا ديال شي باراغراف. بون هاد لا بارتي تحتاج لا كونيكسيون انترنت ضروري. باغ اكزومبل غادي ندير سيليكسيوني لهاد الباراغراف وغندير لها لا تراديكسيون. كتبركوا على ترادوير. كي كتشوفوا عندنا ترادوير لو دوكيومون، يعني الا بغينا نديرو لا تراديكسيون لو دوكيومون كامل، انا غادي ندير ترادوير لو تكست سيليكسيوني سولمون.
كتخرج لكم هاد لافاز هادي. هنا انا لا سورس هي الفرنسي، لا سيبل هي درت لا تراديكسيون اون انجلي. ها نتوما كتشوفوها هي دي لا تراديكسيون اون انجلي. نقد نديرها اون عرب كيما نقد نديرها باي لونغ بغيت، اسبانيول. تري بيان. هذه بالنسبه لا تراديكسيون ديال لو دوكيومون ولا ديال الباراغراف اللي بغيت انا ندير لها لا تراديكسيون. ce qui est nécessaire c'est que هاد لا بارتي هادي بالضبط باش ديروا لا تراديكسيون خاصكم لا كونيكسيون انترنت. حاجه واحده اخرى، الا بغينا نديروا لانسيرسيون ديال هاد لو تكست هذا في لو دوكيومون ديالنا، ما علينا غير نبركو على انسيري وكتشوفوا ها هو هذا ديجا الي ترادوي هنايا. علاش سطرنا الي بلان دو فوت؟ لحقاش لو دوكيومون اللي انا خدامه عليه ان دوكيومون فرونسي، يعني بالنسبه لي هاد الكلمات كاملين ما تعرفهمش. سي بون، هادشي اللي كاين بالنسبه لا تراديكسيون. غادي ندوزو دابا لحاجه واحده اخرى. هنا عندنا نوفو كومونتير ديجا شرحتها في انسيرسيون. عندنا انسيرسيون كومونتير و حتى في ريفيزيون عندنا كومونتير. بون جو في اجوتي دي كومونتير. باغ اكزومبل هنا غادي ندير تيست، هنا غادي ندير اكزامبل، غنزيد عاوتاني ان اوتر كومونتير في زاتونسيون، وهنا غادي نزيد ان اوتر بون نجي لهنا باش يبان لكم، نجي لهنا وغنزيد ان اوتر كومونتير وغادي ندير فيه بو امبورط تيتر. سي بون. انا جي انسيري دي كومونتير. باغ اكزومبل انا بغيت ندير لو سويفي دي موديفيكاسيون، كنجي لهنا وكندير سويفي دو موديفيكاسيون. يعني ان الواحد الى حل هاد لو دوكيومون هذا وبغى يدير فيه دي موديفيكاسيون، يقدر يدير ان سويفي دو موديفيكاسيون. سينو نقد ندير فيغويي لو سويفي، يعني نبرك عليها ونعطيه ان مو دو باس وندير اوكي الا ما بغيتش لو سويفي ديال لي موديفيكاسيون. سينو هنا عندنا اكسبتي. باغ اكزومبل امبرك هنا جو في اكسبتي سو كومونتير، غتشوفوا هو ولا بدا يتيغي، وهنا جو في ريفوزي هاد لو كومونتير غادي يمشي. عاوتاني هنا جو في اكسبتي، وهنا باردون، وهنا جو في لو ريفوزي. هادشي علاش صالح السويفي والموديفيكاسيون. عندنا حاجه واحده اخرى هي افيشي لي مارك، يعني افيشي باغ اكزومبل لي كومونتير لي انسيرسيون اي لي ميز ان فورم. الا عطينا هاد لو دوكيومون لشي واحد اخر غادي يتافيشاو عنده هادشي هذا. غادي نجي لهاد سويفي دو موديفيكاسيون، غندير فيربيي لو سويفي. كيفاش فيربيي لو سويفي باش تفهموا؟ هي انني غنديزاكتيفي لو سويفي دي موديفيكاسيون. باغ اكزومبل انا دايره دي كومونتير ولو دوكيومون ديالي عطيته لشي حد وما بغيتوش يقيس ليا ديك لي كومونتير، ما بغيتو لا يمحيهم لا ياكسبتيهم، غادي نجي وغادي ندير فيغوياج دو سويفي. غنجي لهنا وغادي نعطي ان مو دو باس اللي بغيت اوكي. غادي تلاحظوا باللي هاد سويفي د موديفيكاسيون هاهي دي ما بقاش عندي لا مان فيها. وهنا باش ناكسبتي راه واخا نبرك باش ناكسبتي اولا باش نغفوزي راه ما يمكنش. ديجا فاش كنحط لو كورسور تيعطوني un message: cette commande est actuellement désactivée. Le suivi des modifications est verrouillé. Très bien. D'abord on déverrouiller le suivi. كنجي لهنا وكندير لو مو دو باس ديالي وكم سا هيا دي معطيه لي دابا لا مان pour accepter ou bien pour refuser les modifications. C'est bon. هنا بالنسبه للكومباري، سي جامي بغيتو ديروا اون كومباريزون دو دو دوكيومون، عندكم هاد لو دوكيومون اللي كتخدموا عليه فيه دي موديفيكاسيون، وعندكم ان اوتر دوكيومون اللي كتخدموا عليه حتى هو اللي ديجا خدمتوا عليه باردون، وبغيتو ديروا لا كومباريزون. كتبركوا هنا على كومباري، كديروا كومباري، تديروا هنا لو دوكيومون اوريجينال وكديروا لو دوكيومون ريفيزي. انا ما عنديش شي دوكيومون وورد
bien sûr à comparer مع هاد لو دوكيومون ديالي. بون هنايا في بلس كيعطيكم هاد لي بارامتر دو كومباريزون. شنو هما الحوايج اللي بغيتو ديروا عليهم لا كومباريزون، واش لي ديبلاسمون ولا لي كومونتير ولا لي زيسباس بلان ولا لي طابلو، بو امبورط. هنا كتكوشي ولا كديكوشيو داكشي اللي نتوما باغيين ديروا فيه لا كومباريزون ولا ما ديروش عليه لا كومباريزون. تري بيان، انا ما غاديش يعطيني نكليكي على اوكي لحقاش جي مي لو ميم دوكيومون. مي بون نتوما الا عندكم شي دوكيومون واحد اخر ديجا خدامين عليه وبغيتو ديروا لا كومباريزون انتر هاد لو دوكيومون اللي عندكم مع لو دوكيومون اللي عاد خدامين عليه، غديروا هادشي اللي وريتكم. تري بيان. وهنا عندنا كومبيني. سي جامي بغيت ندير اون كومبينيزون ما بين دو دوكيومون، يعني اون كومبينيزون بحال اللي نجمعهم بجوج بيهم. تري بيان، نفس الحاجه تندير هنا لو دوكيومون اللي عندي لوريجينال و لو دوكيومون اللي بغيت نكومبينيه مع لو دوكيومون اللي انا خدامه عليه. سي بون، وصلنا هنا لبروتيجي. هنا عندنا restreindre la modification si jamais on veut limiter la mise en forme à une sélection de styles. يعني الا بغينا نديرو دي ستيل، نحددو لي ستيل اللي قد الواحد يخدم عليهم. هادشي بيان سور الا كنا غنعطيو لو دوكيومون ديالنا لشي واحد اخر يخدم به اولا عليه. بيان سور هادشي كنديروه ملي كيكون لو دوكيومون ديالنا عطيناه لشي واحد كي زعما ماشي كونفيونس، خفناه يدير لنا دي موديفيكاسيون في لو دوكيومون حنا شحال وحنا خدامين عليه، اولا في الخدمه بيسي ديالنا ما فيش ان مو دو باس، يقد اي واحد يجلس ويخدم على لي دوكيومون ديالك. كوم سا تتكون بحال اللي درتي له اون بروتيكسيون، كتضمن ان داكشي اللي درتيه ما غادي يوقع فيه حتى شي شانجمون. بالنسبه لهاد اوتوريزي اونيكمون سو تيب دو موديفيكاسيون دون لو دوكيومون، تدير ديما اوكون موديفيكاسيون، زعما تعطي سولمون لداك الشخص اللي غادي يحل لو دوكيومون ديالك سولمون لا ليكتور، يعني ما يدير حتى شي موديفيكاسيون. سينو الا بغيتي تعطيه بحال دابا مارك دو ريفيزيون اولا كومونتير اولا رومبليساج دو فورمول، تعطي انت للشخص اللي غادي يحل لو دوكيومون ديالك لاكسي لشي حاجه اللي انت بغيتيها. بون انا غندير اوكون موديفيكاسيون، ليكتور سول، كدير بور تو الموند وكدير وي اكتيفي لا بروتيكسيون. اون فوا كدير وي اكتيفي لا بروتيكسيون تيعطيوك تابي ان مو دو باس، دير ان مو دو باس اللي غادي يكون فيابل بيان سور اللي ما غاديش تنساه، وغادي دير اوكي. كوم سا هنا ما بقات ليا ما يمكن لي ندير حتى شي موديفيكاسيون في هذا لو دوكيومون. عندي لاكسي غير لا ليكتور نشوف، ولكن ما نموديفيش اي حاجه بغيت نديرها راه ما يمكن ليش نموديفيها. نتوما ما عندي لا كوريكسيون لا سويفي دي موديفيكاسيون لا حتى شي حاجه. بيان سور من هنا كديزاكتيفي لا بروتيكسيون. باش ديزاكتيفي لا بروتيكسيون كدير لو مو دو باس اللي درتي، وها نتايا عاوتاني رجعتي لداكشي اللي كنتي عليه، تقد تموديفي تقد دير اللي بغيتي. سي بون، هادشي اللي كاين بالنسبه للبروتيجي، وهادشي اللي كاين اون جينيرال بالنسبه للريفيزيون. سي بون، هادشي اللي عندنا بالنسبه للانجلي ريفيزيون. جيسبر تكونوا فهمتوا الشرح. بيان سور الخدمه كما كنقول ديما il facilite les choses. Travaillez le maximum et comme ça vous allez tout adapter. Et bien sûr bon courage pour tout le monde. À la prochaine vidéo, Inch'Allah.